السلام عليكم، اهلا وسهلا البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ الميمات الغاليات، جمعه مباركه. اليوم كنصور معكم الفيديو بنهار ديال الجمعه. بديت اختي معكم الفيديو من الصباح. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. المهم البنات، درت المقارونيه تسلق، درت لها مليحة باش ان شاء الله نديرها لهم للغدا، حيت اليوم الجمعة راه تيخرجوا حتى ل 3:30. بالنسبة للفطور درت لهم مادلينه، درت لهم نصيص نصيص ديال القرشاله وفريميجه فريميجه ونصيص نصيص ديال البيض. وبالنسبة للغدا درت لهم هكا شوية ديال الخيار باش نديروا لهم ان شاء الله هكايا مع المقارونيه يدوزو، حيت تسال ليا ال dessert صافي كندير لهم هكايا. المهم كل مرة وشنو، على حسب داكشي اللي كان عندي كنديروا لهم، واخا يجيكم راه نفس الفطور الغدا حتى هو، يعني كندير لهم داكشي اللي عندي في الدار وصافي. نفس داكشي كنديروا لهم اليوم ندير لهم غدا، ما عنديش مشكل. ملي كيتسالي لي كنبدل لهم عاوتاني حاجة اخرى. درت لهم شوية ديال الشكلاط ودرت لهم واحد الرايبيات باش يدوزوا الماكلة ديالهم. وهنايا من بعد ما تسلقت ليا المقارونيه صافي زدت عليها هكا واحد شوية ديال الذرة، وغنزيد عليها الطون ديال اللوكوس وزويته ومليحه والبزار. ايوا صافي البنات، هاد الغديوه كتجيني ساهله ماهله، دغيا دغيا كتوجد. والله العظيم الا كنفيق مع 7 ديال الصباح بحال كيكفيني الوقت هكا نطيب لهم شي حاجة خفيفة دغيا دغيا، يعني شي حاجة ساهله دغيا كطيب وكنصور في نفس الوقت. المهم كنطيب هكايا الغدا، كنصوب لهم داكشي اللي يديو معاهم للفطور، تنمشط ليهم شعرهم، تنلبس ليهم حوايجهم، ما تلبس لهم الصراحة، تنقاد لهم شوية وصافي. كنعلمهم هكا يلبسوا راسهم. من الاحسن بنادم هكا يبقى يعلم وليداتو يلبسوا راسهم باش يبقاو يعني يعرفوا شنو، يعني يعرفوا شنو تابعهم، ماشي دائما يبقاو معولين عليك في كل شيء. حتى صبيبطاتهم تنعطيهم هكا التقيشرات السبرديلات ولا، كنقول لهم هكا يلبسوا راسكم، الا حصلوا في شي حاجة كنعاونهم وصافي. ايوا كنوجد الفطور راجلي، موراه ما كيخرج راجلي كنولي نفطر انايا بوحديتي. شي بعض المرات كنفطروا انا وياه على حسب الوقت واش كيكون مزروب ولا لا. ايوا صافي بديت كنعمر ليهم هكا داك المقارونيه في الطويصات. ان شاء الله كي قلت لكم الغديوه كيخرجوا مع 3:30، يعني كندير لهم شي حاجة خفيفة، يعني كيرجعوا كيتغداو، فهمتوا؟ والفطور راه تيديبانيو شي حاجة ايه خفيفة هكايا في الدار، وداكشي اللي كيديو معاهم تياكلوا. الصراحة ما تيرجعوا حتى شي حاجة، حيت ما كندير لهمش بزاف باش يبقاو يردوا داكشي. ايوا صافي دابا البنات غادي نبارطاجي معكم هكايا. جبت حويجاتي باش غادي نلبسهم باش ان شاء الله غادي نمشي عند ماما. ايوا صافي من بعد ما وصلت عند ماما راني فطرت معاها الصراحة، وجلسنا تهودنا وشحال من حاجة. وهنايا بغيت نعاونها، المهم بدلت حويجاتي لبست بيجامتي، وقالت لي راه بغات تحط هكا الصالون، وقلت لها صافي انتيا طيبي لنا الكسكسو الغدا. كنت الصراحة جاية باغا نصور معكم هكا كسكسو ديال ماما، ولكن ما كفانيش الصراحة الوقت. صافي قلت لها انا غادي نخمل لك هكا الصالون نرد لك، مع دابا بدا كيبرد شوية الحال، راكم عارفين كنا كنكونوا جامعين الفراش هكا وتنبغيو نردوه. قلت لها انا غادي نرد لك الفراش ديال الصالون ونصوبو لك، وانتيا هكايا طيبي لنا الكسكسو، وحتى تبغي تحطي ان شاء الله ونصور. المهم ضروري نلوح شي فيديو في القناة هذا النهار ديال الجمعة، ما نغبرش على المتتبعات ديالي ان شاء الله يا ربي. قلت كل نهار نبقى نحط لكم هكايا فيديو، علاش لا. ايوا قلت ماشي مشكل واخا تكون اي حاجة، غير المهم نبارطاجي معكم النهار كيفاش داز وصافي. ايوا بديت هنايا حيدت الخدادي، حيدت السدادر هكا وقفتهم، والطبيلات حتى هما بديت كنحيدهم كنوقفهم باش ان شاء الله ندوز هكا واحد الجفيف. هانتوما شفتوا الطبالي وقفتهم هنايا، الخديديات ستفتهم عاوتاني تماكي، والبونجات ها هما راني وقفتهم هنايا باش نقضي هكا شغالي في راحتي صافي. ودرت شوية ديال سانيكروا وشوية ديال جافيل، وان شاء الله غادي نجفف لها هكا الصالون. هو الاول الصراحة راه كنقي ما فيه حتى شي حاجة، غير بغيت ندوز عليه هكا جفيف من الغبرة وصافي. والله الا حتى الغبرة ما لقيت فيه ما والو، مع عاد منقيه الدنيا وداك الشيء صافي بقات الدنيا نقية. ايوا قلت ماشي مشكل نعاود لها هكا بشوية ديال الجفاف. وهنا بديت كنحط في الطبيلات باش ان شاء الله نقاد الصالون هكايا كامل نصوبوا لها. ولقيت راسي غالطه في الطبالي، وليت قلت لها اجي قولي لي انت اللي كتعرفي كل طبله وفين ديريها، حيت شوية الصالون فيه العوجيه، دايرين الطبالي على حسب العوجيه اللي في الصالون، راكم فهمتوا.. صافي من بعد ما جات وراتني كل طبله فين نديرها، قديت لها هكايا سدادر، درت كل سداري هكا في بلاصتو. خلاص السدادر عندها قياس واحد، غير الطبيلات اللي هكايا شي ناقصين منه شي زايدين فيه شوية. المهم على حسب كي قلت لكم التفريشه ديال الصالون ديالها، مع راكم عارفين ملي كتتزوجي وكتمشي لدارك شحال من حاجة عند ماماك ما كتبقيش عاقلة عليها. هاد السداري درتو مقلوب وليت عاودتو. صافي قديت السدادر كاملين، ودابا غادي نمشي باش نلمطهم. بديت اختي هنايا كنلمط فيهم. المهم داكشي اللي عرفت له درتو، غير المهم نقاد لها باش ما تكونش عندها يعني النهار عامر بتماره، وهذا ضروري قلت نجي نعاونها شوية. بعدا نحط لها غير الصالون. الصراحة دابا اليوم الجمعة كنتغداو مجموعين انا وراجلي وماما وخويا الا كانوا، كتجي حتى اختي وراجل اختي ووليداتي، يعني كنتجمعوا كل جمعه كنتجمعوا هكايا وتنتغداو مجموعين. راكم عارفين كسكسو ديال الجمعية كيجي زوين، ما كنبغيش الصراحة نطيبو في داري غير انا وبناتي، والله ما تناكلوه، واخا نطيبوه ما غاديش ناكلوه. ايوا صافي البنات، اليوم ما تغداتش معنا ماما، ما تغداتش معنا اختي، تغديت غير انا وراجلي، تا راجل اختي ما جاش وخويا، تغدينا غير ثلاثة بينا، حيت البنات اختي راها ناعسه في الطبيب، طلع لها ال tension. صافي ماما تغدات بوحديتها ومشات دات لها حتى هي الكسكسو ديالها، داتو لها في الطويصه. وراجل اختي خلاص ما جاش داك النهار، حتى هو مشى عندها للطبيب. ايوا دعوا معها البنات ان شاء الله تشافى، راها حامله وطلع لها ال tension. صافي باش دوها تنعس في الطبيب، انا قديت لها هكايا الصالون وصوبتو لها وجففت لها الارض وكل شيء. صافي وجيت هنا باش غادي نسقي كسكسو. كي قلت لكم راها تغدات هي وتغدى دات لختي في الطويصه هكايا للطبيب. صافي وبقيت غير انا وخويا وراجلي، قلت غادي نصوب لهم هكايا واحد القصيعه نتغداو بها حنا بثلاثة مجموعين. خلاص بنياتي راه هما ما كانوش، كانوا في المدرسة حتى جاو حتى هما وعطيتهم حقهم. المهم هاد كسكسو هذا مفرق الصراحة، جانا هكايا مفرق، كل واحد تغدى بوحديتو. اول جمعه نتغداو هاد الغدا هذا مفرق. ايوا ماشي مشكل البنات، الحمد لله على كل حال. دعوا معاها البنات الله يجازيكم بالخير، دعوا مع اختي ان شاء الله هكايا تخرج من الطبيب بالسلامة وما تولدش هكايا قبل الوقت، حيت فايت وقع لها هذا المشكل هذا في الحماله الاولى، كانت ولدت على 6 شهور ومات لها ال bébé، ودابا عاوتاني طلع لها ال tension، دابا راها في الثامن، وان شاء الله يا ربي حتى تدخل في التاسع ان شاء الله وعاد يولدوها، يا ربي يكون معاها. ايوا صافي هنايا راني سقيت هكايا قصيعه قلت لكم فيها غير شوية ديال الطعام وصافي باش ناكلوها حنا بثلاثة. المهم بغيت نبارطاجي معكم نهاري كيفاش داز، قبلوا عليا البنات وصافي. ما تنساونيش من les likes، التعاليق الزوينة، وبسلامه عليكم البنات. نخليكم في راحة الله، الفيديو الجاي ان شاء الله.